إما أن تقوم بشراء نفس الفئة التي لديك، أو تقوم ببيعها وتشتري 2 من هذه الفئة هذه. ودائما أنصحكم بشراء 2، يعني كيت، لا تشتروا واحدة بطبيعة الحال إذا كان حاسوبكم يدعم منفذين. إذا كان يدعم منفذين فاشتري 2 من الحجم الذي تريد مثلا الحصول على 16 تشتري 8، تريد 32 تشتري 16. إذن أعتقد أنه هذا هو كل ما يخص بالنسبة للرام. إذن لدينا هنا 3200، وهنا ستجد 8 جيجا، ستجد 8 جيجا، ستجد الكيت، هذا هو ما نسميه الكيت، يعني في المجموع 16، لكن في الأصل ستشتري 2 من فئة 8. إذن هذا الموقع يعطيك يعني جميع الموديلات التي يمكنك شرائها وتعمل مع حاسوبك. إذن يمكنك شراء الفئة القديمة اللي هي 26 وكذلك يمكنك شراء الفئة الجديدة اللي هي 3200 طبعا دائما DDR4. إذن هذه هي الأمور يعني. ويقترح عليك يعني أنه يمكنك كذلك تركيب هذه الفئة الخاصة بالجيمين في حاسوبك. المهم يقوم باقتراح الفئات التي يعني الممكنة لحاسوبك، وأنت تقتني يعني على حسب يعني لا تقتني من هذا الموقع، ليس بالضرورة أن تشتري الرامات الخاصة بهذه الشركة. فيمكنك بطبيعة الحال شراء سامسونج، يمكنك شراء كينغستون، يمكنك شراء شركات أخرى. يعني أنت اختار شركة معروفة وجيدة واشتري منها. المهم يجب أن تشتري نفس الفئة 26 أو تشتري يعني 3200 من نفس النوع. إذن هذا كل ما يخص بالنسبة للرام. لكن قبل أن أنتقل إلى الهارد درايف فسأقول لكم أنه بالنسبة للحواسيب التي يعني بها رام يعني انتجري أو اونبورد، يعني لا يمكن نزعها، فهي يعني مدمجة مع الحاسوب. فإذا أتيت يعني إلى الميموري فلن تجد معلومات كثيرة، وإذا دخلت إلى SPD فلن يعطيك أي معلومة. لماذا؟ لأن هذا الرام لأنها مدمجة ولا يستطيع يعني البرنامج قراءة معلوماتها. أصلا لا يمكنك ترقية الرام. لماذا؟ لأنها مدمجة. لأن بالنسبة لهذه الحواسيب هذا فقبل أن تشتريها فستبحث يعني عن اسمها وتضيف يعني كلمة. سأريكم كيف. فنأخذ مثلا هذا الحاسوب، هذا الحاسوب HP Spectre X360. فإذا يعني قمنا بالنزول إلى هنا يعني إلى الأسفل فسنجد يعني في الميموري هنا في الميموري، لاحظوا معي هنا في الميموري 16 LPDDR4 3200، ولكن اون بورد. ماذا نقصد باون بورد؟ يعني مدمجة مع اللوحة الأم، لا يمكن نزعها. إذن بالنسبة لهذا النوع من الحواسيب فلا يمكننا يعني فهذا البرنامج أو البرامج الأخرى فلا تستطيع أن تعطيك يعني معلومات حول تلك الرام. فالحل هو يجب أن تكتب يعني اسم الحاسوب هكذا. مثلا تكتب اسم الحاسوب، ستأتي إلى جوجل ثم تكتب اسم الحاسوب ثم تكتب كويك سبيك هكذا. لن تضيف هذه الكلمة هذه ويعني تدخل على أي موقع يعني يعطيك سبيسيفيكيشن الخاص به. إذا تقوم بالبحث. إذا هذا الميديا فليكسر هو الذي يعني هو نفس هذا PDF الذي أنا فتحته أمامكم. ستدخل على الموقع الذي يعطيك يعني هذا PDF هذا، ستدخل ويعطيك هذه المعلومات هذه وتقوم يعني بقراءة المعلومات التي توجد في حاسوبك. إذا قمنا بالنزول فسنجد أنه حاسوبنا أصلا لا يدعم يعني ترقية الرام، ولكن يمكننا قراءة أنه يدعم 3200 من نوع DDR4. طبيعة الحال 3200 فهي يعني آخر فئة من DDR4. إذن هذا الحاسوب جيد، فيه رام جيدة 16 جيجا وآخر فئة. إذن وتقرر هل سأشتريه أم لا، ولكن أنا أنصح بشراء الحواسيب التي يمكن يعني تغيير الرام بها. وإذا يعني كنت مجبرا أن تشتري حاسوب الرام لا يمكن تغييرها فيحرص أن تشتري يعني 32 جيجا وتكون يعني من الفئة يعني DDR4 3200.
لا مشكلة في ذلك. إذا الآن سننتقل يعني إلى الهارد درايف، وأعتذر إن أطلت في الفيديو، لكن ضروري أن أقوم بنشر جميع هذه المعلومات، وإن نسيت بعض الأمور فربما سأخصص يعني فيديو آخر لأكمل هذا الفيديو. إذا ننتقل إلى الهارد درايف. فالهارد درايف يعني نفس المعلومات. سنأتي إلى الموقع، سنستعين بالموقع، سنأتي إلى هنا يعني internal SSD يعني القرص الداخلي. سنقوم بالكليك هنا وسيعطيني يعني هذه يعني يمكنني شراء هذه الأنواع ويمكنني النزول قليلا. ولاحظوا معي سنكتشف أنه حاسوبي يعني هذا الموقع يقترح علي نوع NVMe، وقمت بشرح هذه الأمور يعني في هذا الفيديو هذا، يعني شرحت ال NVMe وشرحت ال SSD SATA. أما ال HDD فأنا لا أنصحكم بشراء الحواسيب التي فيها ال HDD نهائيا. HDD ابتعدوا عنه، سواء اشتروا SSD يعني بانترفيس SATA أو SSD بانترفيس NVMe، يعني هذا النوعين جيدين. هذا هو أحسن نوع ال NVMe هو أحسن نوع، يكون يعني سريع في الريد والرايت. عندما نقول يعني الريد أو الرايت يعني عندما تقوم يعني بنسخ البيانات أو قراءة البيانات في حاسوبك، فسرعة يعني نقل البيانات بين يعني بين القرص الصلب والمعالج، فيعني هذه هي السرعة التي تهم. يعني هنا 2100 ميجا بايت بار سكوند بالنسبة للريد يعني بالنسبة للقراءة، وهنا 1150 بالنسبة للرايت يعني عندما تقوم بلصق أفلام من اليوسف بي داخل حاسوبك. فهذه هي هذه السرعة هذه فهي تلعب دور كبير حتى تنقل البيانات إلى القرص الداخلي. إذا لاحظتم لدي هنا نوعين، يعني ال NVMe Generation 3 يعني الجيل الثالث، وكذلك يدعم ال SSD SATA. إذا جيد، هذا يعني يعطيني معلومة أن حاسوبي يدعم الاثنين معا. إذا كيف سأعرف أصلا هل يدعم الاثنين معا؟ فيمكنني يعني دائما يعني البحث في دائما دال انسبيرون 54 82 يعني سبيسيفيكيشن او يوزر مانيوال. مهم يعني تقوم بالبحث عن هذه الامور هذه حتى تجد يعني كتيب الخاص بحاسوبك، وانذاك ستجد يعني المعلومات الخاصة ب عذرا كذلك ستستعين بيوتيوب. سأوريكم الطريقة كيف. سنقوم بالنزول. هنا سيتحدث لنا عن الميموري، وهنا retrait des SSD module de mémoire interne optane, remise en place SSD, retrait du disque dur. خير اوكي. اذا سنذهب الى هذا المكان. جيد. اذا لاحظوا معي هنا سيعطينا يعني انه في الرقم 1 débrancher le câble de disque dur de la 4 mère, retirer les 4 vis de l'ensemble de clavier, soulever le disque sans câble, retirer l'ensemble de main levée. اذا هذا يعني هنا يعطيني انه هذا مكان خاص بالاس اس دي SATA، وفي هذا المكان هذا يوجد الاس اس دي يعني NVMe. سأرى يعني إن كانت الأمور يعني واضحة أكثر، أرى إذا ما كانت الأمور واضحة أكثر. إذن لن أطيل الأمور، يعني ستبحث في الكتيب وهنا يوريك يعني جزء بجزء. يعني سأبحث عن جيد. إذن هنا يعطيك يعني retrait du disque SSD module de mémoire Intel Optane. إذن هنا يعطيك يعني ال NVMe de type NVMe. هنا يوريك موقع ال M2 أو نسميه ال SSD NVMe2، يسمى كذلك ال M2. تذكروا أن ال NVMe يعني المكان الذي يكون فيه يسمى ال M2. إذن هذا يعني يقبل نوعين، يعني ال NVMe ويقبل كذلك ال SSD SATA.
إذا قمنا بالنزول فسنجد يعني يشرح طريقة يعني نزع الفيس وطريقة إخراجه، هذه الأمور لا تهمنا، طريقة التركيب. إذن وفي الصفحة الموالية سيقول لنا أنه يدعم كذلك هنا ال SSD SATA. يقول لك طريقة يعني طريقة تركيب الفيشة، طريقة المهم طريقة تركيب هذا الغلاف. هذه الأمور سأشرحها في الفيديو المقبل. سأريكم الطريقة التي سأقوم بتركيبها ال SSD SATA في حاسوبي، وأريكم هذه الأمور يعني أمام أعينكم يعني لايف إن شاء الله في الفيديو غدا إن شاء الله أو بعد غد. إذن فقط انطلاقا من المانيول الخاص بحاسوبي عرفت أنه يدعم 2، لكن إن لم يعني تفهم هذه الأمور يمكنك الذهاب إلى يوتيوب هكذا، ثم تكتب يعني اسم حاسوبك، ثم تضيف هذه الكلمة هذه، تضيف يعني upgrade hard drive. جيد. هنا سيعطينا يعني ديزاسامبلي والخاص بالاس اس دي والروبير، او يمكننا يعني فقط كتابة هذه الكلمة هذه ديزاسامبلي and upgrade. إذن هنا لدي يعني فيديو، سأدخل إلى هذه الفيديوهات هذه وسأرى الأمور بأعيني. upgrade RAM and SSD. إذا سأدخل لهذا الفيديو هذا بسرعة، وأعتذر يعني إن أطلت يعني، والجيد في الأمر أنه يوريكم يعني طريقة فتح، فهي سهلة صراحة. الحواسيب الجديدة فهي سهلة الفتح. لأن هنا سيوريك يعني الرام، كيف ستنزع الرام. إذن هذه يعني معلومة إضافية يمكنك يعني معرفة مكونات حاسوبك فقط انطلاقا من فيديوهات في يوتيوب. إذن كما تلاحظون هذا يعني ال SSD مكتوبة هنا SSD من نوع NVMe، وهذا المكان هذا الخاص بالساتا. إذن ستجد هو يشرح لك يعني طريقة إضافة ال SSD NVMe، لكن أعتقد أنه لن يشرح ال SSD SATA. إذن في الفيديو الآخر ستجد أنه يشرح ال SSD SATA. هو فيديو آخر بالنسبة لل SSD SATA. إذن هذا بالنسبة ليوتيوب. لكن هذا الموقع صراحة، إن وجدت في الموقع يعني هذا النوع ووجدت هذا النوع، فاعلم أن حاسوبك فيه منفذين خاصين بهذا، يعني يمكنك تركيب نوعين من الأقراص الداخلية، وكذلك تقوم بالرجوع إلى الكتيب الخاص بحاسوبك، فهو يعطيك يعني المعلومات كاملة. إذن أعتقد هذا كله ما يخص بالنسبة لهذا الفيديو. لكن قبل أن أختم، إذن كيف تعرف أصلا المعلومات التي لديك في حاسوبك؟ إذن لكي تعرف يعني المعلومات الخاصة بالقرص الصلب في حاسوبك، فهذا البرنامج لن يعمل معك، فيمكنك طبيعة الحال الاستعانة دائما بتاسك مانجر عبر النقر هنا تاسك مانجر، ثم تأتي إلى performance، ثم هذه المرة يعني سنأتي إلى ديسك سي، ثم سيعطيك يعني أنه لديك قرص صلب من نوع NVMe، وهذه هي السيريال نمبر الخاص به. ثم ستقوم بكتابة هذا السيريال هذا، ستقوم بكتابته في الجوجل، ويعطيك يعني معلومات حول السبيد والرايت وجميع المعلومات. كذلك توجد الطريقة هذه يعني ديسك مانجمنت، ثم ستأتي إلى هنا. إن وجدت فقط ديسك 0 فأنت لديك يعني قرص صلب واحد، وجدت ديسك 0 ديسك 2 فلديك قرصين. إذا تقوم بالضغط يمين هكذا properties، وستجد يعني نفس المعلومة التي أريتكم. تقوم بكتابة هذه المعلومة هذه كلها يعني في الجوجل، وسيعطيك يعني الرايت سبيد، ولماذا؟ لكي تقرأ هذه المعلومات هذه يعني كم يعني سرعته في الرايت يعني في الكتابة، وكذلك كم سرعته في السبيد. بطبيعة الحال لماذا قلت لكم أنه ال NVMe أسرع من الساتا؟ لماذا؟ لأن ال NVMe لاحظوا معي السرعة فهي 2100 بالنسبة للريد، بينما يعني الساتا فقط في الريد لديه 560.
إذن انتبهوا جيدا، فهذه الأقراص هذه فهي سريعة جدا. وبالنسبة للبرنامج الذي يفحص يعني القرص الصلب الخاص بحاسوبك وتعرف يعني هل هذا القرص الصلب يعني جديد، كم من ساعة وهو يعني مشتغل، يعني فيه تيار كهربائي. اسم البرنامج هو كريستال ديسك انفو. هذا هو الموقع يعني الرسمي كريستال مارك انفو. ستدخل عليه ثم سنقوم بتحميل كريستال ديسك انفو من هذا الزر، ثم ننتظر إذا أعطانا يعني التحميل مباشرة فهذا جيد. إن لم يعطينا التحميل جيد، أعطانا التحميل مباشرة. لم يعطيك التحميل مباشرة تقوم بالضغط هنا أو هنا وسيقوم يعني بالتحميل معك. إذا سأقوم بفتحه هكذا. أعتذر يعني عن طول يعني الفيديو، ولكن هذه المعلومات هذه لا يمكنني يعني تقسيمها. أفضل أن أعطي المعلومات كلها في فيديو كامل. قد يكون طويل لكن قد ستفهموا جميع الأمور الخاصة بالأقراص الصلبة والرام، وهل يمكنك تغيير أو لا. طبيعة الحال سأقوم بجمع يعني الأسئلة الخاصة يعني التي ستطرحونها في هذا الفيديو، وربما أخصص لايف أو فيديو آخر لكي يعني أشرح الأمور. وقد أضيف فيديو خاص بالنسبة لحاسوب مكتبي. لماذا؟ لأن الحاسوب المكتبي يمكننا تغيير حتى البروسيسور، ليس فقط الرام والديسك دور. بالنسبة للحاسوب المكتبي يمكننا تغيير البروسيسور. إذن سندخل على البرنامج. هذا البرنامج يعني جيد ويعطيك يعني المعلومات الخاصة بالقرص الصلب المتواجد داخل حاسوبك. إذا كانوا اثنان يعطيك المعلومات حولهما، كان واحد يعطيك المعلومات حوله. يعني جيد جدا هذا البرنامج، ومن خلاله يمكنك معرفة يعني هل حاسوبك يعني هل ذلك الحاسوب الذي ستشتري ذلك القرص الصلب الداخلي هل مستعمل أم جديد. فلاحظوا معي هنا، سأقوم بتكبير شيئا ما. إذا يعطيك نفس المعلومات. هذا هو القرص الصلب الذي لدي، والليطة ديالو يعني فهي يعني سأقوم بتغيير اللغة إلى الإنجليزية. جيد. الهيلث ستاتيو فهو جود يعني جيد. وكذلك يعني النوع فهو يعني الانترفيس NVMe. وبطبيعة الحال فالمعلومة التي أريد أن أريكم هي يعني عدد الساعات التي يعني تم تشغيل هذا، ليس يعني عدد المرات التي هذه الساعات هذو نقصد بهم يعني كم من ساعة والتيار الكهربائي يعني يمر في الحاسوب ويعمل. يعني الهارد درايف، يعني الهارد درايف يقوم فقط بحساب يعني الوقت الذي يعمل فيه. يعني إذا قمت بغلق الحاسوب وقطعت التيار الكهربائي فسيتوقف عن العد. إذن هذه فقط ساعات العمل. ستقولون إذا قمت بفرمطة الحاسوب هل ستقوم يعني إذا قمت بفرمطة القرص الصلب هل ستعود الساعات إلى صفر؟ لا، لن تعود. لكي تعود الساعات إلى صفر يجب عليك يعني أن تقوم بالفلاش الخاص بالميموري، يعني الذاكرة الخاصة بعقل الديسك دور، وهذه الأمور يعني شيئا ما معقدة. إذن هذه المعلومة هذه، فعندما تريدون شراء حاسوب قوموا يعني بتسطيب هذا البرنامج أو تثبيته، واعلموا كم ساعة وهذا القرص يعني وهو مشغل. بالنسبة لي أنا قرص الصلب الخاص بي فهو 75 يوم وهو يشتغل. يعني ليس 75 فطبيعة الحال فأنا الحاسوب لدي مثلا حاسوب منذ عامين، لكن التيار الكهربائي فأنا لا أشتغل بالحاسوب 24 ساعة على 24 ساعة، فقط يقوم بحساب يعني الساعات التي يعمل فيها الحاسوب. إذن هذه هي المعلومات التي يعني أريد أن أشاركها معكم. وطبيعة الحال هنا ستجد يعني لن تجد يعني السرعة التي يكتب بها ويقرأ بها هذا القرص الصلب، لكن ستقوم بنسخ هذه الكتابة هذه، ستقوم بنسخها هكذا وتذهب إلى جوجل، ومن جوجل ستجد يعني السرعة الخاصة بهذا الحاسوب، يعني السرعة الخاصة بهذا القرص الصلب. فهو أصلا من شركة توشيبا،
هذه هي السرعة الخاصة به، يعني 1400 ميجا اوكتي بار سكوند، لكن ليست كافية، يجب علي أن أقرأ الريد. هاي فيتوس لوكتور، يعني سرعة القراءة 1400 ميجا اوكتي بار سكوند، وسرعة الكتابة 800 ميجا بايت بار سكوند. إذن فهي شيئا ما رديئة أو ليست سريعة. لماذا؟ فطبيعة الحال فالشركات يعني تلعب دور كبير، يجب دائما اختيار شركات توفر يعني سرعات كبيرة. إذن هذا كل ما يخص بالنسبة لهذا الفيديو. أعتقد أنني سأقوم بتقسيمه إلى قسمين، ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم.